لدي كلمة دائما أرددها بخصوص موضوع الشخير، وأقول عن الشخير المزمن المتقطع أنه قد يكون قاتل صامت. الناس اللي عم تسمعني، الزوجة اللي عم تسمعني، الابن اللي عم تسمعني، الابن اللي عم بسمعني، إذا كان زوجك أو شريك حياتك أو والدك أو والدتك يعاني من شخير عالي متقطع واختناق أثناء النوم وتعب وإعياء، وبتشوفه هو قاعد على التلفزيون بيغفى بسرعة، بتشوفه مرات وهو واقف على الإشارة ممكن يغفى، بتحس لما يصحى الصبح إنه دائما طاقته منخفضة، عنده دائما مزاج متعكر، مرهق، مش رايق. هؤلاء قد يكون لديهم اضطراب تنفس أثناء النوم. عمل فحص بسيط وتشخيص مبكر للحالة قد يحمي الناس اللي بتعاني من اضطراب التنفس أثناء النوم من حدوث الجلطات المفاجئة. كثير من الحالات الوفيات قد تحدث ولا يتم تشخيص السبب بدقة، لأنه إحنا بعيدين عن وضع اليد على موضوع اضطراب التنفس أثناء النوم، لأنه هو قاتل صامت وبيعيش معك وانت بتقول انا هيني منيح، عايش منيح، مش حاسس. هو الاعراض بتكون تاكلك شوي شوي، عشان هيك وهي الاعراض ما بتصير بالنهار، اسمه اضطراب تنفس ليلي. يعني هذا الاختناق يكون ليلي، نزول الاكسجين في الدم يكون ليلي، وهذا يؤثر على جسمك وصحتك بشكل كبير، ويجعل حياتك يعني معكرة ومتعكرة بسبب اضطراب تنفس لا تعرف أنت سببه. عندك دائما أعراض مش عارف سببها، لذلك ساعدوهم، وجهوهم إلى التشخيص حتى نقدر نساعدهم.